ونشوفو كيفاش ناخدو لوريجين بروغرام، كيفاش نديرو الريغلاج ديال لا ماشين دو تورناج ا كوموند نيميريك. هنا عندنا واحد لا ماشين هاس. اول حاجه شنديرو هي اننا كنشعلو لا ماشين من هاد البوطون ديال باور اون، كنحيدو هاد ايمرجنسي ستوب اللي هي بوطون ديرجون. من بعد ما كتحيد البوطون ديرجون خلونا لوجيسيال ياخد وقته. كدير هاد البوطون اللي هي ريستار باش يحيد هاد الالارم دي سيرفو. هنا خصني يكونوا هاد لي بوطون هادو خضرين عاش ممكن لك دير ريستار هنايا، يعني هاد البوطون ديرجون مازال ما تاكتيفاش. فوالا هنا درنا ريستار. من بعد كنديرو باور اب ريستار باش لا ماشين كتلقى البوزيسيون ديالها اللي شفنا هنا. ونشوفو هنايا كنديرو بوزيسيون ماشين دابا في 00. كنديرو باور اب ريستار كترجع لل00 ديالها في بوزيسيون ماشين. اول حاجه تناخدو هي البريتش اللي غنخدمو به. خديت ديامتر 100 ولونغور 200. يمكن لك تاخد لي ديمونسيون اللي عندك في البريد ديال لابيس اللي بغيتي تخدم نتا، كدير اوكي. فوالا هنا هذا هو البريد ديالنا في الموندراه. كنمشيو كناخدو لي زوتي اللي غنخدمو بهم من هاد البوطون هادي اللي كاينه هنا. فوالا اول اوتي غناخدو هو اوتي اشاريوتي ادريسي دروا كوش، حيت لا توريل عندنا كتخدم بلي زوتي كوش. كناخدو بلاكيت 35 في لونغل ديالها هي هادي في ان ام جي بلونغلي. هما هاد لي ديزينياسيون دي بلاكيت نورماليزي. اوكي. لوتي الثاني هو اوتي اسيني، لونغور ديالو في الاكس 100 و لارجور ديالو في الزد 23.7. نقولوا ليه اوكي. بالنسبه لوتي الثالث غناخدو فوري إليكويدال. الطول ديالو في الزد هنا عندنا الطول ديالو في الزد 100 وفي الاكس راه عنده زيرو، حيت اللي فوري تيكونوا راكبين في السونتر ديال هذيك الزيرو ديال لاتوريل. نقولوا ليه اوكي. خدينا فوري ديامتر 20 كما كتشوفوا هنا. ثلاثه ديال لي زوتي اللي بغينا نخدموا بهم. اول اوتي غنخدموا به هو هاد الاوتي اشاريوتي ادريسي، ثاني اوتي اسيني، ثالث اوتي فوري. فوالا نقولوا لها اوكي. كما كتشوفوا معايا هنا ثلاثه ديال لي زوتي راكبين. ها هو لوتي الاول اوتي اشاريوتي ادريسي، اوتي اسيني و الفوري. نمشيو نحيدو هاد دوك لي توي ديال لاروزاج. اول عمليه غنديرو دابا هي ناخدو لوريجين ديالنا في جي 54. جي 54 ستوندار. ملي كناخدو لوريجين بياس، دابا غنمشيو ناخدو لوريجين بياس ولا لوريجين بروغرام في السونتر ديال هاد لا بياس هادي هنا في هاد لا سيرفاس. دائما في التورناج كناخدوها تما. الا كان عندنا مونتاج ديزيناج كناخدوها في مونتاج ديزيناج، حيت هو اللي كيكون ريفيرونس لهاديك لا كوطاسيون اللي عندنا في لا بياس. فوالا كنمشيو كنختارو هاندل جوج، هي هاد البوطون هادي هاندل جوج. كنسيليكسيونيو لاكس زد كما كتشوفوا لاكس اللي هو مسيليكسيوني هنا هو زد، وكنختاروا اننا نتحركوا بالمليمتر وكنديبلاسيو هذيك لاتوريل كنقربوها لا بيس حتى كنجيبوها في السونتر هنايا. سيليكسيونيو الاكس ونديبلاسيو في الاكس، سيليكسيونيو الزد ونديبلاسيو في الزد. كما كتشوفوا حنا قربنا لا بيس. لوجيسيال ديال السيميلاسيون سهل علينا العمليه وقال لنا يمكن لكم ديروا هذه العمليه ديال هاندل جوج بواحد البوطون ساهله اللي هي رابيد بوزيسيون. فوالا ونختاروا السونتر ديال لا بيس، واش بغيتي تقيس في الديامتر في السيرفاس ولا في السونتر وفي السيرفاس. حنا بغينا السونتر اوكي.
هنا فين بغينا ناخدو لوريجين ديالنا في السونتر، تنمشيو للطابلو ديال الاوفسيت، هو هذا الجي 54، كندخلو هاد لي فالور اللي لقينا. غير هو هاد لي فالور اللي لقينا حنا، لا ماشين كتحسب من لاتوريل من واحد البوان اللي هي السونتر ديال هاد هنا فين كيركب لوتي، هنا بالضبط فين عندها زد زيرو اكس زيرو ديالها، ولاني لوتي خارج بواحد لا ديستونس من هذيك البوان، خارج في الاكس بواحد لا فالور وخارج في الزد بواحد لا فالور. هادوك لي فالور عندنا حنا في الطابلو هنا فاش ركبنا الاوتي، عنده في الطول ديالو في الاكس 100 والعرض ديالو في الزد 23.7. حنا لا فالور اللي لقينا كنلقاوها في بوزيسيون كما كتشوفوا معايا في بوزيسيون هنا. لا ماشين لقات في الاكس ماشين لقات ناقص 400، وفي الزد لقات ناقص 393. هاد لي فالور هادو كنكتبوهم هنا. ناخدو مثلا في الاكس لقينا ناقص 400، نقولوا ليها هنا ناقص 400 بوان. علاش بوان؟ باش تلوح علينا قبل الفاصل، نقولوا ليها اونطري. فوالا هنا ناقص 400. في الزد هاد لا فالور 393.372. اللوجيسيال سهل علينا هاد العمليه كيفاش ندخلو هاد لي دوني هنا. كنجيو هنا كنكليكيو بالدروا في لازون غرافيك كما كتشوفوا. هي لا فالور اللي لقينا هي هادي اكس ناقص 400 زد ناقص 393. تنقولوا ليه صاف اس جي 54 ولا جي 55 ولا حتى لجي 59. حنا بغينا جي 54. اوكي، فوالا لي فالور بجوج عندنا هنا في جي 54. كما قلنا لوتي خارج في الاكس بواحد لا فالور اللي هي 100، كنكتبو هنا 100 بوان، كنكتبو ناقص 100 حيت تلقاه هو ناقص 400، وحنا غنزيدو نقصو واحد 100 اخرى ديال لوتي ناقص 100 بوان اونطري، ولات ناقص 500. حنا في الزاد عارفين ان لوتي خارج هنا بهاد لا ديستونس هادي اللي هي 23.7، نقولوا ليه ناقص 23.7 اونطري. غادي ينقص يزيد ينقصها غتولي ناقص 400 ناقص 417 على ما اظن. فوالا ناقص 417.72، هي واحد 72 ميكرومتر اخرى. فوالا هنا خدينا لوريجين في الجي 54. دابا خصنا نمشيو ناخدو لي كوريكتور ديال لي زوتي بالنسبه للطول ديال لي زوتي والعرض ديالهم. في اللوجيسيال هنا عندنا داخلين، ما عليك غير تدخلهم في الطابلو ديال لوفسيت ديال الجيومتري ديال لي زوتي. الجيومتري ديال لي زوتي فاش كنسيليكسيوني اوفسيت مره اخرى كيتسيليكسيونا هاد الطابلو هذا. فاش كنعاودو نسيليكسيونو اوفسيت كيتسيليكسيونا هذا. كاينين جوج ديال لي طابلو في الاوفسيت، واحد خاص بلي زوتي وواحد خاص ب لوريجين ماشين، يعني ديكالاج دوريجين. وورك زيرو اوفسيت، وهنا تول جيومتري. كنمشيو كنختارو اوفسيت كما كتشوفوا هنا جوج ديال لي طابلو فين كتبدل هذيك اوفسيت. اول اوتي غناخدو هو هذا الاوتي اشاريوتي ادريسيه في الطول ديالو 100 في الاكس، نديرو بوان نقولوا لي اونطري. هي ولات هنا. كذلك في الزد عنده 23.7 اونطري. لوتي الثاني حتى هو عنده 23.7 اونطري. الطول ديالو في الاكس عنده 100 بوان اونطري. الفوري عنده في اكس 0 ولكن في الزد خارج بواحد الطول اللي هو 100 بوان اونطري. فوالا هنا خدينا لي كوريكتور. باقا لينا واحد لا فالور اللي هي الرايو ديال البلاكيت ديال هاد لوتي اشاريوتي ادريسي. الا قربنا مزيان وشفنا لوتي عنده هنا واحد الرايو كما كتشوفوا. هذا الرايو هذا ديال 0.4 مليمتر، يعني 4 ديزيام في الرايو. نقول ليه 0.4. فوالا هي تكتبات هنا. نقول ليه اونطري. ها هي ولات هنا في ريديوس. ريديوس بلونغلي هي رايو. انا خدينا لي كوريكتور وخدينا لوريجين. نمشيو نشوفوا واش هادشي اللي خدينا صحيح ولا لا.
نرجعو لا ماشين لوريجين ديالها بهاد البوطون اللي هي باور اب ريستار، نتسناوها ترجع على خاطرها. هاد اللوجيسيال فيه واحد المشاكل انه كيتبلونطا وبعض المرات كيتسد بوحدو، لهذا ما خصكش تبقى كليكي في هاد لا زون ديال هاد الفونيتر ديال اللوجيسيال ملي يكون اون كور دوبيراسيون، يعني لوبيراسيون انت درتي واحد لوبيراسيون قلتي ليه انه يرجع لوريجين ديالو وكليكيتي كيتبلونطا، لهذا كتخليه يرجع على خاطرو. كما كتشوفوا هنا لا ماشين كتمشي كتشارجي على لوريجين ديالها، هنا خدات زد اكس زيرو وباقا كتقلب على زد، ها هي غتلقاه دابا فوالا زد ولا زيرو. كما كتشوفوا ها هي رجعات. كنمشيو نديرو ايديت يعني غنكتبو واحد البروغرام، نقولو لها جي 54 جي 90. جي 54 هي لوريجين اللي خدينا، جي 90 ان الديبلاسمون بلي كوردوني اللي غنعطيوها غيكونوا ابسولي. ونقولوا لها جي 21 يعني بالمليمتر، هاد لي كوردوني اللي غنعطيوك خصك تكالكيليهم بالمليمتر. جي 18 اننا كنخدمو دائما في التورناج الا كان دو زاكس كنخدمو في زد اكس. جي 18 جي 40 انيلاسيون ديال لي كومبونساسيون دي زوتي، فوالا اونطري نديرو لها يوب هي بوين فيرغيل اونطري. نقولو لها جي 00 تي 01 يعني نمشي رقم واحد، يمشي لينا للبوان اللي هي اكس 0 زد 0. هاد اكس 0 زد 0 بارابور جي 54، يعني هاديك البوان اللي خديناها حنا هنا هي لوريجين ديالنا في لا بياس، يعني لوريجين بياس هي جي 54. فوالا نقولو ليه اونطري. فوالا هنا تأكدنا من لي فالور. نقولو ليه سيكل ستار من بعد ما نسدو الباب ديال لا ماشين. هنا سدينا الباب نقولو ليه سيكل ستار ميموري. خصك ضروري دير هاد ميموري باش يتميموار البروغرام. هنا جي 54 جي 90